السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بمتابعين قناة إيش الأروحات تفسير الأحلام. بداية الكلام اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. النهارده هنتكلم عن تفسير السقوط في المنام ورؤية إنك في الحلم بتسقط من مكان عالي، من على سطح أو من على شرفة عالية على الأرض. كل ده هيكون التفسير معايا سواء للرجل او العزباء او المراه المتزوجه او الحامل او المطلقه. هو تفسير شامل النهارده باذن الله، وهيكون معايا في الفيديو. وانت اول مره تتفرج عليا في القناه ما تنسانيش بالاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس ليصلك مني كل جديد. لو انت متابع عزيز عليا ما تنسانيش بلايك للفيديو، وتعالى نتفرج رؤيه السكوت في المنام وتفسيرها بيدل على ايه. ورجعنا مع بعض تاني. النهارده هنتكلم عن تفسير رؤية السقوط في المنام وبيدل على ايه، سواء للرجل او المرأة او العزباء او الرجل او المتزوجة او الحامل. النهارده هيبقى تفسير شامل، بس قبل ما ابدا معاكم يا ريت تتكرموا عليا وتشتركوا في القناة لو انت اول مرة تتفرج عليا. لو انت متابع عزيز عليا يا ريت ما تنسانيش لايك للفيديو، وتعالوا نكمل مع بعض. ورؤية السقوط في المنام دي ليها دلائل على حسب الرؤية وعلى حسب الشخص نفسه، سواء كان عازب او متزوج. والسقوط في الرؤية بيجي على هيئة انه بيسقط من مكان مرتفع زي الجبل او التل او العماير العالية جدا. ده بيبقى دلائل على رؤية السقوط في المنام. ورؤية السقوط في المنام هنا بتبقى لو الرائي رأى انه بيسقط من جبل، ده بيدل على انه ماشي في خطيئة. ومن رأى في منامه انه يسقط من جبل ويصاب ساقه او قدمه، ده بيدل على انه سقوطه في مكانه عند رئيسه وقلت درجته من حيث الكرامة والرتبة والعلو اللي هو كان موجود فيه، فده بيقل فيه. لأن رؤية السقوط في المنام بتبقى رؤية غير محمودة خصوصا للمتزوج. ورؤية الرجل في المنام انه سقط من الاعلى، ده بيدل على تحوله من الحالة الأسوأ والفشل في حياته، وانه الحظ السيء بيكون ملازمه في حياته، لكن بيبقى فرجه قريب بإذن الله. ورؤية السقوط والموت للرجل في المنام دي بتدل على طول العمر ليه، ومن ممكن كمان انه التقرب الى ربنا سبحانه وتعالى والابتعاد عن الذنوب والفحشاء. وتفسير رؤية الوقوع في الترعة للرجل، ده بيشير الى الفشل في مشروع مخصص ليه، وكثرة الخسائر اللي هي داخل على مشروع بيبقى غرقان في الديون ليه، وبيبقى فيه فشل لو هو داخل على مشروع. ورؤية الوقوع والنجاة للرجل في المنام، ده بيبقى دليل على انه هيحصل على منفعة، وبيبقى في ميعاد مقرب ليه لفلوس قادمة اليه بإذن الله عن طريق العمل. ورؤية السقوط في المنام بتبقى رؤية غير محمودة، وبتعني بالفشل واليأس والشعور بالإحباط في حياة الرائي. وحلم الوقوع على الدار في المنام دي بتدل على مصيبة للرائي، وبيبقى الخروج منها بيبقى عن طريق صعب. ورؤية الوقوع والنهوض للرائي دي بيبقى بيتخطى ظروف حرجة وعقبات وفي مشاكل في حياة الرائي، وبإذن الله هيتخلص من الهموم دي. ورؤية السقوط على الوجه في المنام للرجل، ده بيشير على الهزيمة أمام الخصوم والشعور بالذل والضعف أمام الأعداء، وبيبقى فيه مشاكل وأعداء للرائي في الحقيقة. ورؤية الوقوع في البئر في المنام بتبقى مصيبة شديدة يتجاوز بها الرائي، لكن بتنتهي بإذن الله عن قريب. وهنتكلم تفسير رؤية السقوط للعزباء في المنام. ورؤية العزباء في المنام إنها بتسقط من مكان عالي، ده بيدل على الزواج القريب بإذن الله من شخص ملائم ليها وغني ويبتسم بالكرم وحسن الخلق وبيبقى غني. وحلم الوقوع من مكان عالي للعزباء، ده بيدل على حدوث كتير من الاختلافات والإيجابيات في حياتها الشخصية والعملية والمعملية في حياتها، لو هي بتدرس أو هي في عمل أو هي في حياة أسرية. ورؤية الوقوع في الهواء للعزباء، ده بيشير على أنها ترتبط
ارتباط رومانسي بشخص غير مناسب ليها عن طريق غير شرعي، بعيد عن الأهل يعني، بيعمل لها مشاكل وأذى في حياتها. ورؤية العزباء في المنام الوقوع في النار، ده بيدل على إنذار ليها بأنها بترتكب العديد من المعاصي وعليها التوبة والرجوع إلى ربنا، سواء الرؤية في الماء النجس أو البركة أو النار. ده بالنسبة لرؤية العزباء. أما المتزوجة، تفسير رؤية السقوط للمتزوجة في المنام بيبقى تفسير على حسب الرؤية للزوجة. بمعنى لو لقت الامرأة المتزوجة في المنام انها بتسقط في البحر، ده بيدل على عدم قدرتها على الانجاب حاليا، وانها رايحة جاية للدكاترة على صوم ان هي في عقم، لكن باذن الله ستشفى عن قريب باذن الله. وحلم السكوت للمراه المتزوجه في التين، ده بيدل على حدوث مصيبه او كارثه ليها او لاشخاص من اسرتها، وبتبقى رؤيه غير محموده. ورؤيه السكوت على السلم في المنام المتزوجه، ده بيدل على انها في تعاسه وحزن بسبب كثره الخلاف ما بينها وما بين الزوج، وكمان ممكن توصل للطلاق، لان الرؤيه بتبقى غير محموده للمتزوجين سواء للرجل او المتزوجه بالفراق. ورؤيه سقوط الاطفال في المنام للمتزوجه، ده بيشير الى شعورها بعدم الثبات والخوف في المستقبل والتفكير الزائد في اسرتها واولادها وفي حياتها. وحلم رؤيه السقوط في حفره للمتزوجه بتبقى الرؤيه غير محموده، فهي بدليل على ضياع الزوج او الاشخاص المقربين ليها. وهنتكلم عن تفسير رؤية السقوط للحامل. وحلم السقوط للحامل على الارض، ده بيدل على انها سترزق بولادة ولد باذن الله، وسيكون مصدرها السعادة بعد ولادتها، وهيكون ولادة سهلة وبسيطة عليها. ورؤية السقوط في النهر للمرأة الحامل، ده بيشير الى الولادة الطبيعية والسهلة والاطمئنان على سلامة الجنين وسلامتها. وتفسير حلم السقوط في الشارع، ده بيدل على التغيرات الإيجابية للشخص أو الرائي، سواء الرجل أو المرأة أو الحامل أو العزباء. رؤية الوقوع داخل الشارع، ده بيدل على سلوك مسلك طريق الحق والبعد عن الباطل والاقتراب إلى ربنا. ورؤية الوقوع في الشارع، ده بيدل على الاستقرار المادي والمعنوي للأسرة وللرائي. وتفسير حلم الوقوع على الأرض، لو كانت فتاة، ده بيدل على فقدان أمر جيد ليها، وبيدل في النهاية على مرحلة حياتها وبداية مرحلة جديدة بتكون أفضل. ده بالنسبة للعزباء. ورؤية شخص يسقط على الأرض في المنام، إذا رأى الحالم سقط شخص على الأرض أمامه، ده بيدل على تخطي المرحلة الصعبة في حياته. وإذا كان السقوط قوي وشعر بالألم فقدان، ده بيدل على محنة وكرب، ولكن سيتخطاها بإذن الله عن قريب إن شاء الله. وسقوط شخص على الأرض يعني الراحة بعد التعب وعلى السكينة والهدوء، ده بالنسبة للرأي، وعلى حسب كل تفسير الرؤية على حسب رؤية الرأي ليها. وتفسير حلم سقوط الشخص أمام من مكان مرتفع أو الموت، إذا رأت المتزوجة أنها سقطت من مكان مرتفع، ده بيدل على بلوغها سن اليأس. فإذا رأت أنها سقطت وماتت، دل على عدم إنجابها مرة أخرى وانقطاع النسل. وإذا رأى الرجل أنه سقط من مكان مرتفع ومات، ده بيدل على ارتكابه كثير من المعاصي والمنكرات وعدم توبته، واللجوء إلى ربنا سبحانه وتعالى بيكون أفضل ليه. وكمان بيبقى إنذار من ربنا سبحانه وتعالى ليه لحسن الختام. وكمان بيدل على ارتكاب الأخطاء في حق الغير. وبيدل السكوت والموت على العكس من ذلك، من التوبة والرجوع إلى الله، وبيبقى بداية حياة جديدة وأفضل. وكده أكون خلصت معاكم تفسير رؤية السقوط في المنام. لو انت اول مره تتفرج علي في القناه، يا ريت ما تنسانيش بالاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس ليصلك مني كل جديد. لو انت متابع عزيز عليا، يا ريت ما تنسانيش بلايك للفيديو. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.